حبايبي الغاليين، صباحكم معطر بذكر الله أو مساءكم معطر بذكر الله. وقت ما بتفتحوا الفيديو سواء الصبح أو بالليل، أخباركم إيه؟ عاملين إيه؟ تعالوا بقى نعمل النهاردة كشري اسكندراني جميل جدا بالبيض المسلوق والحاجة العسل كده. بصوا جميل عسل يا جماعة. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسونوش في اللايك، عشان اللايك بيرفع الفيديو يا حبايب قلبي، واعملوا اشتراك بالقناة وفعلوا جرس الاشعارات عشان كل وصفه من وصفاتي توصل لكم. وعملنا كمان بتنجان مخلل جميل كده. بص العين بتاكل قبل البق، لازم نجرنش الطبق جرنشه حلوه كده. هو صح العين بتاكل قبل البق، فلما نشوف الطبق كده يفتح النفس، نفسنا تتفتح على الاكل كده، تبقى الحاجه جميله. العين بتاكل قبل البق يا جماعه. صلوا على رسول الله واذكروا الله. وتعالوا بقى نخش شوف عملنا الطبق الحلو ده ازاي، تركاته وحركاته الحلوه كده، حاجه بسم الله ما شاء الله. طعم ايه ومفلفل وجميل، بسم الله ما شاء الله. وزينته كده بصوا زي العسل كده يا حبايبي. صلى على الحبيب قلبك يطيب، الصلاة على الحبيب مسك وطيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وقبل ما نخش على الفيديو، ادعوا لاخواننا في فلسطين وغزة بالنصر، وادعوا لامواتنا وابويا كلهم بالرحمه والمغفره يا رب العالمين. نبدا بسم الله والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله. معايا هنا ربع كيلو من العدس يا حبايبي، يعني حوالي بمقدار كوبايه عدس من المج بتاع الشاي ده. معانا ربع العدس ليه اكتر من ربع رز، تمام. دايما يكون الرز اكتر من العدس عشان ما يلبكش معانا كده ويبقى معجن، يبقى حلو وجميل. الرز اكتر من العدس، تمام. هنا اكتر من ربع كيلو، حوالي 400 جرام من الرز، عليهم ربع كيلو من العدس. العدس الاصفر عارفينه كلكم جميل جدا، سواء بنعمله شوربه حلو، سواء بنعمله كشري اسكندراني بردك حلو. في تلك الحالتين كده كده وكده شغال يعني، تمام. صلوا على الحبيب قلبكم طيب. هنغسل الرز والعدس، تمام. العدس زي ما قلت لكم كوبايه من العدس، ولازم يكون العدس يعني كميه اقل من الرز، اكتر من يعني الرز اكتر من العدس، تمام. العدس كميه اقل، يعني ده حوالي كوبايه وده حوالي كوبايه ونص. الرز حوالي كوبايه ونص والعدس كوبايه. دايما خلوا الرز يكون اكتر من العدس. ليه؟ علشان الرز يبقى مفلفل. العدس بيستوي بيلبك في قلب، يعني بيبقى معجون كده في البتاع، فاحنا عايزين يتلاشى كده، يبقى الرز مفلفل، تمام. ما يتعجنش ويبقى معانا حلو كده. صلوا على الحبيب. معانا بيض طبعا، ده اساس البيض المسلوق. انا هنا غسلت العدس كده تمام التمام، وهنغسل الرز كمان، ومعانا بيض هنسلقه كمان، هنزين بيه، هتشوفوا معايا في الفيديو يا حبايبي. حبايبي لو وصلتوا لحد هنا صلوا على النبي كده واذكروا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وحط لايك يا عسل كده للفيديو فضلا وليس امرا، عشان اللايك بيرفع الفيديو. نورتوني يا حبايبي، ربنا يدومكم في حياتي نعمه. قولوا لي بتتابعوني بقى، اكتبوا لي في الكومنتات بقى، قولوا لي بتتابعوني من انهي بلد. حبايبي بره مصر وجوه مصر بحبكم في الله. هنسلق البيض كده، نولع البيض يتسلق، وعملنا بتنجان مخلل بقى جنبيه. هو ما بتعملش جنبيه لحمه، ده هو كشري ولا فراخ. بصوا كده ارداحي بس عسل. ما بتعملش جنب الكشري الاسكندراني اي حاجه غير السلطه والبتنجان والبيض المسلوق. احنا بنعمله كده، لو انتوا بتعملوا غير كده اكتبوا لي في الكومنتات، تمام. احنا بنعمل جنبيه سلطه، يا اما خيار متقطع مع البتنجان، يا اما البيض، تمام. معانا هنا معلقتين 3 من الزيت هنضيف عليهم. انا مش بحط سمنه بلدي ولا اي سمنه، بعمل كله زيت، بس عندي سمنه بلدي بقى قلت ادلعه شويه. قلت ادلعه شويه. حطيت معلقه سمنه بلدي على معلقتين زيت، تمام. صلوا على الحبيب قلبك يطيب، الصلاه على الحبيب مسك وطيب. حبايبي واخواتي في الله، تسلموا لي كلكم على متابعتكم ليا واشتراكاتكم في القناه، وبتتابعوني في اللايف وفي القناه. حبايبي انا بحبكم في الله، ربنا يطعمكم وما يحرمكم، ييسر لكم حالكم اجمعين، قولوا امين. بصوا بقى انا حطيت معلقه من السمنه البلدي مع 3 4 معالق من الزيت، يسخنوا بس كده يا دوبك يسخنوا. هنضيف الرز وهنضيف العدس على بعضه كده. بصوا ميكس كده مع بعضه كده عسل اهو. انا غسلت الرز هنا، وبعد كده هضيف عليه العدس، ونخلط الكلام ده كله مع بعض. وبنحط ايه يا حبيب قلبي، ممكن تحمروا بصله في السمنه ديت، بصله صغيره كده، بس انا بعمله الطريقه المعتاده بتاعتي اللي انا بعملها من بدري. انا بحب الاعمال كده، تمام. انتوا تقدروا تعملوا بصله صغيره تحمروها في السمنه اللي احنا حطيناها. هنا بقى الناحيه التانيه مولعه الطاسه بحمر بتنجان يا حبايبي. بتنجان مخلي كده جنبيه، هو اللي بيخلي الطعم جميل جدا، وحاجه حرشه كده تفتح النفس. فدايما انتوا لو انتوا عايزين تعملوا بصله في قلب السمنه اللي انا حطيتها، تقدروا تحطوا بصله وسط كده تخرطوها تصفر كده يا دوبك تصفر كده، تحطوا العدس.
فانا بفضل الطريقه المعتاده، احطه في السمنه على طول وشويه ملح فقط لا غير. الطريقه المعتاده بتاعتي. في ناس بتعمله ببصله، تمام. في ناس بتخرط بصله رفيعه كده تحطها في السمنه وبعد كده تضيف العدس والرز. انا ما بعملش كده، يعني حسب ما اتعودنا احنا بنعمل حاجه. نحط معلقه ملح صغيره كده اهو، لو حابين هنزود، وميه، بس كده. ولا كمون ولا فلفل اسود ولا الحاجات دي خالص. هو الرز كده يا حبيب قلبي، قلبه واديله ميته بكفايه. الميه دي زي عقله صباع كده فوق وش الرز. اول ما يغلي هنهدي عليه النار، نهدي عليه النار لتحت عشان يستوي على نار هاديه، عشان ما يلسعش معانا من تحت. نغطي الحله كده ونهدي، بس نقلبه الاول بالملح عشان يدوب معاه كده، وبعد كده هنقلبه ويبقى معانا اجمل طبق رز كشري اسكندراني، احلى كشري اسكندراني تاكلوه. تمام. صلوا على النبي كده واذكروا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بصوا كده يا حبايب قلبي، جربوه بالطريقه دي هتعجبكم قوي. اللي بيعملوا ببصل يجربوا من غير البصل برضه، وشوفوا ايهما افصح، ايهما احسن. ايهما احسن، بس الطريقه دي هتعجبكم. هنا بقى بعد ما اشرب ميته انا بديله تقليبه كده. بعد ما اديله تقليبه كده هغطي عليه، لسه كان ني، هديت عليه النار. اول ما شرب ميته كده هديت عليه النار واديته تقليبه كده على الماشي، وبعد كده غطيت عليه تاني يستوي، كمل السوا عشان هو لسه ني. تمام. حبايبي واخواتي تسلموا لي كلكم ويسلم حضوركم معايا. ما تنسوش اللايك لو وصلت لحد هنا، حطوا اللايك يا عسل فضلا وليس اجرا. حبايبي واخواتي في الله. بعد كده بقى احنا ايه، غرفنا بقى طبق الكشري الاسكندراني العسل ده. حبشنا بقى، عملنا جرنش الطماطم مع جرنش الخيار. لازم جرنشوها. جرنشوها عشان تطلع حلو. لازم نجرنش الطبق يا جماعه. عارفين الجرنشه دي بتفرق في شكل الطبق، بتفتح النفس. الشكل والتزويق في الطبق بيفتح النفس. ما طبعا العين بتاكل قبل البق يا جماعه، ولا ايه؟ حد عنده اعتراض؟ بس بقى كده عملنا طبق بتنجان كده عسل، بتنجان مخلل، وهنزوق بشويه الخيار كده زي ما انتم شايفين كده اطراف الطبق. اهم من الشيء يا حبايب قلبي، اهم من الشيء ظبط الشيء. تظبطوا الشيء يطلع معاكم زي الفل في الطعم، وتفرق في الشكل شكليا. بصوا حاجه كده بسم الله ما شاء الله. شايفين الطبق عامل ازاي؟ يفتح النفس كده من غير ما تاكلوا. بصوا يفتح نفسكم والله. لو نفسكم مقفوله هتفتح بسبب الطبق العسل ده. اهم حاجه البتنجان المخلل هو اللي بيفتح النفس. واحنا عملنا البتنجان المخلل الدقه بتاعته كلكم عارفين، عباره عن فلفل وفص واحد توم عشان ما يعملش حموضه، الجو حر، مع شويه فلفل رومي على فلفل شطه، شطه ناشفه، كمون، ليمون. تمام يا حبيب قلبي. بس كده. تعالوا بقى هنا في الطبق ده نزين فيه شويه. نحط عليه بقى ايه؟ بيض مسلوق متقطع شرايح كده. تمام. يبقى معانا زي الفل كده يا حبيب قلبي. هنحط بيض مسلوق ونزوق كده شكل فيه كده، نفتح اللون بتاعه كده، نخليه حلو كده. زي ما انتم شايفين كده يا حبيب قلبي. تسلموا لي ويسلم كلامكم الحلو في الكومنتات. انتوا بتكتبوا لي كومنتات ايجابيه حلوه، كومنتات بتشجع على الاستمرار في النشر. حبايبي واخواتي، صباحكم او مساءكم معطر بذكر الله. في اي وقت تفتحوا فيه الفيديو، سواء بالصبح سواء بالليل. الورده الحلوه ما تنسوش الورده الحلوه من الطماطم دي. بس بصوا خلي بالكم الورده ديت. اهو يا حبيب قلبي. احنا هنا بنجيب البيض بنقطعه عشان نحطه بقى نجرنش طبق يبقى جميل معانا كده. بسم الله ما شاء الله. صلوا على الحبيب قلبكم طيب. الصلاة على الحبيب مسك وطيب. دايما كده خلوا لسانكم رطب بذكر الله. ذكر الله. الصلاة على الحبيب شمس لا تغيب. الصلاة على الحبيب شمس لا تغيب. حبايبي واخواتي في الله، ربنا يسعد قلبكم بره مصر وجوه مصر. انا بحبكم في الله. تعالوا بقى نحط البيض المسلوق في الحراف كده. البيض المسلوق ده اساسي كده. بصوا اهو قطعته شرايح كده وهحطه على وش الطبق. اجمل واطعم طبق كشري اسكندراني تقدروا تاكلوه. بسم الله ما شاء الله. حاجه كده من الاخر.
لازم البيض المسلوق يا جماعه. الطبق ده من غير البيض المسلوق ما يبقاش طبق، لازم البيض المسلوق ده اساسي فيه. اهو احط شويه كمون صغيره بملح بفلفل اسود، خلطه انا عاملاها مع بعضيها كده زي دقه على وش البيض، بس كده مش على الرز، على وش البيض كده يطعم البيض عشان ما يبقاش دلع معانا. نطره صغيره كده عليه ويبقى معانا زي العسل كده يا حبايب قلبي. تسلمولي كل متابعيني واخواتي. ربنا يدومكم في حياتي نعمه بره مصر وجوه مصر. واوعوا تنسوا اللايك عشان اللايك بيرفع الفيديو حبايبي. تسلمولي. اللهم صل على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. لازم نظبط، اهم من الشيء ظبط الشيء يا حبايبي. زي ما انتم شايفين كده يطلع معانا اجمل واطعم طبق. شايفين عامل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. طبق عدس وكشري اسكندراني. كشري اسكندراني ايه؟ بصوا، ولا بتنجان المخلل بقى. بتنجان المخلل ده حكايه.